السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم une recette دي بسكوي سابلي. ني دي بسكوي سابلي با كوم لي زاتر، ماشي كيما الاخرين. دونك هاد لي بسكوي سابلي حنخدموهم بور لي انيفرسير، الولاده، بور لي باتيم، للطهاره، كيما نقدروا نخدموهم تاني في لي فيت دو فان داني. معناتها حيكون عندهم شكل جديد ولا ان ديكوراسيون جديده اللي حتخليني نمد لها ان غو جديد، وكيما حيكون عندها مظهر الشباب. دونك حنا نعرفوا لي غاتو سابلي ديالنا مدارين نخدموهم دائما، مي هاد لي سابلي ديالنا جدد سي لا ديكوراسيون اللي حتمد لهم وجه جديد. دونك ما عليكم غير تقعدوا معايا وانا حنمد لكم لا بات ديال لي بسكوي سابلي. كيما حتشوفوا لو غلاساج اللي حنخدم به، كيما حتشوفوا تاني لا ديكوراسيون اللي حنمدها لها لهاد لي بسكوي ديالي. ما عليكم غير تقعدوا معايا حتى لا فان ديال لا فيديو. الا عجبكم ما عليكم غير ديروا لي ان جيم، اللي ما راهوش ابوني ما تنساوش ابونيفو. سينو الا سحقيتوا اي طلب ولا اي استفسار راني دائما نرجع لكم. جوست لتحت هبطوا في لي كومونتير خليوا لي سمحوا لي ان كومونتير. تبعوني وتشوفوا معايا المقادير. لي زانغريديون ولا المقادير اللي نسحقهم لاباط ديالي. دونك نسحق 6 صفار بيض، نسحق 250 غرام زبده ولا مارغرين تكون طريه، كيما نسحق تاني كاس ديال النشا، كاس ديال السكر كلاص ولا السكر الناعم، مغرف قهوه ديال السكر الفانيليا، زوج خميره كيميائيه، كيما نسحق تاني الفرينه. باش نبدا نخدم لاباط ديالي نبدا بالزبده. كما قلت لكم الزبده لازم تكون طريه، فو فريمون كال سوا بيان مو. نزيد عليها لو سكر كلاص ولا السكر الناعم، نزيد عليها السكر الفانيليا. دوك ماليا غير باش نخلطهم كل المقادير ديالي هكذا ترجع لي اون بوماد هكذا. من بعد ما رجعت لي على شكل اون بوماد تكون طريه والمكونات كاع تخلطوا لي، دوك معليا غير باش نزيد هذاك الصفار ديال البيض ولا لي جون دوف. باغي نكمل نخلط كاع المكونات ديالي هكذا. تخلطوا لي كاع المكونات. دوك نزيد هذاك المايزينا ولا النشا، كيما نزيد عليه تاني هادوك لي ساشي ديال لا ليفور شيميك ولا الخميره الكيميائيه. نبداو نخلطهم كاع يتيك. كما قلت لكم لي غاتو لازم نخلطوهم باطراف الاصابع، غير بلي بو دو دوا نقدر نخلطوا الحلوه ديالنا هكذا حتخرج لنا شابه. من بعد ما تخلطوا لي كاع هذوك المكونات دوك نجيب الفرينه ونزيد غير بشويه هكذا. كيما راكم تشوفوا نحيت كاع اللي كاين في يديا، كيما نحيت على الطروف على لو ريسيبيون ديالي. دوك انا معليا غير نزيد نجمعها. انا بور سافوار هنا الفرينه ما قلت لكمش المقادير، لازم تكون حتى وين ترجع لكم لاباط ديالكم شابه، ني كولونت ني قاصحه في يديكم، ما تكون هكذا جوست سهله للخدمه. دونك هنايا لو كا ديالي دات لي بين 400 غرام حتى ل 500 غرام ديال الفرينه. دونك لا فارين جي utilisé entre 400 jusqu'à 500 غرام دو فارين. دونك هكذا معليا غير باش نجيب soit un film alimentaire soit un sac de congélation هكذا حاجه نحطها ونحطها لداخل. دوك معليا غير باش نبدا الخدمه ديالي تاع لي بياس دو بسكوي ديالنا. دوك معليا غير باش نبدا الخدمه ديالي. دونك نسحق بوغ ايطالي جو في افوار بوزوان شويه دو فارين، شويه ديال الفرينه. اللي ما يسحقش اللي يقدر يحب يخدم بالنشا ولا بالمايزينا يقدر يخدم بها. كوم اون بو يوتيليزي تاني لو فيلم اليمونتير، استغفر الله سي با لو فيلم، لو بابي كويسون، ونحنديرو واحد لتحت والاخر لفوق،
ونطليوها. مي انا جو بريفير هاد لا ميثود تراديسيونيل اللي نخدموا بها دائما. كيما نسحق ان غولو تاني باش نحل به لا بات ديالي، كيما نسحق ثاني لي زامبورط بياس اللي حنخدم بهم. لي زامبورط بياس سا فايتر او شوا كل واحد و لو تيم ديالو. دونك ما عليا غير باش ندي شويه لا بات ونحلها هكذا ونقعد غير نحلها من كل جوايه. يفو ليبيسور ديالها تكون انفيرون 5 ملم au maximum parce que درت لها لا ليفور شيميك دونك elle va gonfler à la cuisson. كيما قلت لكم لازم العلو ديالها نكون نحلها ماكسيموم على الاقصى ولا على الاكثر 5 ملم. علاش؟ باسكو انا درت لها الخميره الكيميائيه ما عندها حتزيد تنفخ لي. دوك ما عليا غير باش نجيب لي زامبورط بياس ديالي ونخدم اللي عجب لي زامبورط بياس اللي حبيت هكذا. كيما راكم تشوفوا من بعد ما كملتهم كاعيتي جي فيني avec mes empreintes pièces et j'ai fait les modèles que je veux. دونك ماليا غير باش نحطهم داخل لو بلاطو كيما راكم تشوفوا. او ميم طون سخنت لو فور ديالي على 180 درجه اون شالور تورنونت على المروحه الكهربائيه. دونك ماليا غير باش ندخلهم ويطيبوا لي حوالي من 7 دقائق حتى ل 10 12 دقيقه. en fait طيبهم يكون سهل ou rapide. Donc comme je l'ai déjà dit, donc après quand j'ai fini tout ce que j'ai préparé là, je mets tous mes pièces dans un plateau et je préchauffe mon four à 180 degrés en chaleur tournante. Là, et en même temps je vais les laisser, ils vont cuire environ entre 7 à 12 minutes maximum. La cuisson elle est rapide. Après la cuisson et en même temps ils vont refroidir, je reviens pour continuer le reste de ma préparation. من بعد ما طيبت لي بسكوي سابلي ديالي كيما قلت لكم نطيبوهم ونخلوهم يبردوا on va les laisser refroidir. دوك معاكم حندير لو غلاساج ديالي اللي نقدر نقول عليه ان غلاساج رويال، كيما نقدر نقول عليه ان غلاساج ماجيك بزاف هايل ما حاجه ندموا عليه كيما يقولوا الطليه ديالي. دونك بور لي انغريديون ولا المقادير اللي نسحق نص كاس اتاي ديال الحليب، لا موتشي دان بلون دوف، كيما نسحق تاني نص كاس ديال الزيت العاديه، نص الكاس اتاي اللي حنخدم به، نص حبه قارص، كيما نسحق تاني سكر غلاس باش نلم به، كيما نسحق الملون الغذائي. نجيب ان ريسيبيون كيما راكم تشوفوا ما عليا غير باش نحط هذاك الحليب هكذا، لو بلون دوف بياض البيض، الزيت، ونزيد نعصر عليه هذاك القارص هكذا، ونخلط كاع المكونات ديالي. دوكا ما عليا غير باش نجيب المغرف ونزيد لو سكر غلاس ولا السكر الناعم غير بالتدريج. هكذا نزيدو السكر غير بشويه حتى وين نلحق للقوام اللي نسحقو تاع الطليه ديالي. انا هنايا لو غلاساج ديالي راهو غير بريحه القارص، مي لا حبيتو تزيدوا له ما زهر ولا حبيتو تزيدوا له سكر الفاني غير باش تنكهوه سمحوا لي ويكون حي عنده طعم بنين. دونك si vous voulez rajouter l'extrait de vanille ou bien l'eau de fleur d'oranger, ça va être aussi bon et vous allez donner un bon goût pour votre glaçage. هكذا من بعد نشوف باللي القوام ديالي كيما راكم تشوفوا ما يتقطعليش بالسيف
هكذا ماشي فريمون سائل، حاكم روحو. دوك ما عليا غير باش نجيب وين نقسمو باسكو حنديرلو لو كولورون. ما عليا غير نديرلو هكذا ونقسمو. نخلي اللون الابيض، حنزيد شويه اللون الاحمر، كما ندير اللون الاخضر والبرتقالي هكذا. من بعد ما لونت كاع الطريه ديالي ولا لو كلاصاج ديالي جو لي كولوري، بلا جي في دي بوش صغار وين حنقدر نخدم بهم هكذا، غير صغار كل واحد بلا كولور ديالو. دوك ما عليا هذا نحكمو ونزيد لهم كاع شويه حليب باش يجيني شويه جاري. هاد لو بلون نزيد له شويه حليب هكذا باش تجيني الخدمه ديالو سهله من بعد. باغي لهاد لو روز نزيدو غير شويه، ما نزيدوش بزاف هكذا، قسمه نجريوه برك. نزيد لها قطره من غوطه هكذا كيما راكم تشوفوا، غير هكذا. et je fais pareil pour le reste. كيما راكم تشوفوا لي غاتو ديالي طابولي وبردوا en même temps sans refroidir. دوك ما عليا غير باش نديكوريهم. انا باغ اكزومبل نخدم لي زيتوال بالصفر، دوك نجيب هذاك الصفر اللي خدمته ونجيب نحطلو على لي كونتور ديالو، غير على الطروف هكذا. هكذا كيما راكم تشوفوها خدمتها كاع بالطروف ديالها. دوك ما عليا غير نجيب نفس اللون ونطليها من الداخل، نحط هكذا في الوسط كيما راكم تشوفوا، وما عليا غير هذاك ان كوردون نوصلها كاع للطروف كيما راكم كيف خدمت نفس الشيء بالنسبه لكل الحبات ديالي هكذا كيما راكم تشوفوا. دوك انا ما عليا غير نجيب ان كوردون ونوصل كاع لي كوتي هاد لي كوان ديالي.
من بعد ما لونتهم كاعيتي كيما راكم تشوفوا درت لهم الوان مختلفه. دوك ما عليا غير باش نجيب دو شوكولا نوار. انا ما عنديش في الحاله ديالي ما عنديش الكولورون كحل، دونك حكمت الشوكولا نوار وديوبتها وحطيتها تاني داخل البوش كيما راكم تشوفوا. وما عليا غير باش نجيب وندير لهم كلي دي غيرلاند. انا لو تيم ديالي تاع اليوم حيكون في لو تيم ديال لي فيت دو فان داني هكذا. يوم ميم طون ومن بعد نزيد نزينهم وندير نفس الشيء بالنسبه للحبات الاخرين. دوك ما عليا غير باش نجيب الالوان الاخرى اللي خدمتها لو روج لو فير ونزيد نزينها غير هكذا. نفس الشيء بالاخضر تاني. هكذا كيما راكم تشوفوا زينتهم دو سيت فاصون لا باش يمدوا لي لو تيم تاع لي فيت دو فان داني هكذا. دوك ما عليا غير باش نكمل لو ريست ونولي معاكم مع لا فان باش تشوفوا لو ديرني ريزولطا. كيما راكم تشوفوا مون اتوليي كملتو خرج لي هايل. كاع لي بسكوي خرجوا ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا الالوان راهي زاهيه. كيما نقول لكم هاد لي غاتو تقدروا ديروهم مع ولادكم، تقدروا ديروهم في افراحكم، تقدروا ديروهم في لي سونتر دو لوازير تاني هيخرجوا لكم ما شاء الله. اشاك فوا تقدروا تمدوا لهم ان تيم ولا المناسبه ديالكم وتقدروا تحطوهم على حساب وديكوريوهم على حساب لو تيم ديالكم. انا درتهم على حساب لي فيت دو فان داني، دونك انا ما عندي غير باش نقول لكم بون فيت دو فان داني. راهم ما شاء الله خرجوا هايلين. زهوا الطابله ديالكم بهم او ميم طون لو غو على بالكم راح يخرج لكم هايل. فريمون سي دي غاتو سابلي كروستيون ما شاء الله يتفتت كيما راكم تشوفوا. يوم ميم طون لو غلاساج رويال ولا ماجيك ديالي مام ينشف لكم يقعد دائما يذوب في الفم، ماشي هذاك اليابس. دونك الطريه اللي حتقعد لكم دائما طريه مام تكون ناشفه. ما ديما نقول لكم غير بقاو على خير.